من الغواصة ديسكفري إلى القاعدة. لقد دخلنا لتونا إلى المجال المحظور في المحيط الأطلسي. نحن على وشك اختراق منطقة الشيطان لاستكشافه بناء على الخطة الموضوعة مسبقا. استقبلت القاعدة هذه الإخبارية بتوتر لا مثيل له، فقد كانت هذه الرحلة الاستكشافية الرهيبة بعد سلسلة طويلة من الاختفاءات الغامضة، والتي تمت داخل مثلث برمودا، أو مثلث الشيطان كما أسموه البحارين. وعلى شاشة الحاسوب الحديثة كانت كاميرا تصوير بالغة الدقة تصور لهم كل شيء يقع في المجال البصري لتلك الغواصة وهي تمضي في طريقها داخل مثلث الشيطان في بعثة بالغة الخطورة لاستكشافه. وكانت مجسات الغواصة ترسل رسائل قصيرة دورية تشرح فيها أشياء عديدة روتينية، وكان قائد الغواصة يتابع كل شيء بمنتهى الاهتمام. وفجأة اتسعت عيناه في ذهول مما رآه في الشاشة أمامه. لقد كان شيئا رهيبا بحق. امتدت يده المرتجفة لترسل رسالته الرهيبة إلى القاعدة بما رأته عيناه. فما الذي رآه قائد الغواصة وأثار ذهوله إلى ذلك الحد؟ تابعوا معنا الحلقة حتى النهاية، ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثلث برمودا أو مثلث الشيطان، تلك المنطقة الجغرافية التي على شكل مثلث متساوي الأضلاع، نحو 1500 كيلومتر في كل ضلع، ومساحته حوالي 1,000,000 كيلومتر مربع. يقع في المحيط الأطلسي بين برمودا وبورتوريكو وفورت لودرديل، فلوريدا. وهذه المنطقة دون غيرها من محيطات العالم أجمع أثارت انتباه البشرية جمعاء، ليس لجمالها وإنما بسبب الأحداث المرعبة التي اقترنت بها تلك المنطقة الرهيبة. فمنذ منتصف القرن العشرين إلى الآن ما زالت تلك المنطقة تثير الرعب في قلوب البحارة وقائد الطائرات، فكل الخرائط الملاحية تحوي ذلك المثلث المرعب والذي يتجنبه الجميع بلا قيد أو شرط، نظرا لأن كل من اخترق تلك المنطقة لم يعد أو عادت سفينته دون ركاب. فتلك المنطقة اشتهرت بأكثر حوادث الاختفاء رعبا على الإطلاق، ولم تحل لغز حوادث الاختفاء بها إلى الآن، بل ولم يتم اكتشاف الحقيقة وراء تلك المنطقة الرهيبة أو حتى محاولة سبر أغوارها. بعضهم قال بأنها بوابة على عالم آخر، وبعضهم وصفها بأنها تطل على عالم الجن والشياطين، والبعض وصفها بأنها بقايا قارة أطلانتس الشهيرة، والتي قيل بأنها غارقة في مياه المحيط كما قيل في العديد من المخطوطات. ولكن الأخطر على الإطلاق هو ما قيل بأن ذلك المثلث المرعب وهو عالم جوف الأرض ومخلوقاته الغريبة، والتي تحدثنا لكم عنها في حلقة سابقة. وقيل أيضا بأن ذلك المثلث مجرد كذبة كبرى. ولكن مؤخرا كان ذلك الاكتشاف المذهل الذي أثار حيرة العالم أجمع، فقد تم إرسال بعثة إلى ذلك المثلث المرعب لتجربة أحدث ابتكارات عالم الغواصات، ليتم إطلاقها في تلك المنطقة المحرمة ويتم تصويرها عن قرب واستكشاف المنطقة بكل الوسائل التكنولوجية الحديثة. وكل ما تم نشره عن تلك المهمة الاستكشافية كان مبهما تماما، فقد تم ذكر العديد من التفاصيل الطبوغرافية للمنطقة دون ذكر ما تم استكشافه إلى الآن، إلى أن تم تسريب العديد من الأخبار الخطيرة. فقد اكتشف عالم المحيطات الدكتور ميير فيرلاغ هرمين ضخمين، وكان يعتقد أنهما من الزجاج أو مادة شبيهة به على عمق 2000 متر تحت سطح البحر. وباستخدام بعض الأجهزة الأخرى مثل المقياس الطيفي، اكتشف العلماء أن هذين الهرمين مصنوعين من الكريستال، وأنهما أكبر 3 مرات من هرم خوفو في مصر. ولم يتم ذكر أي تفاصيل أخرى غير أنه لم يتم معرفة كيف تم بناء مثل ذلك الصرح الهائل في قاع المحيط،
على عمق كبير للغاية، والذي تم التوصل إلى سبر أغواره مؤخرا وبتكنولوجيا بالغة التقدم فقط ليتم اكتشاف تلك المفاجأة الكبرى. وقد افترض العلماء بأن هذين الهرمين كانا بالأصل فوق سطح الأرض، ثم تم طمرهما بالمياه بعد كارثة بيئية ما أصابت تلك المنطقة. ويرجح بشدة أن هذين الهرمين تابعين لحضارة قارة أطلانتس المفقودة. وقد تم التوصل إلى العديد من نتائج الأبحاث التي تمت على الهرمين الغامضين، ولكن كلما تم نشره للعامة أنه أملس للغاية، كأنما هو من الزجاج أو الكريستال. وقد تم ربط العديد من الأبحاث التي كان الغرض منها دراسة الشكل الهرمي وأسراره الرهيبة، وكانت تلك الأبحاث خاصة على الأهرامات في مصر، وكانت النتائج بالغة الخطورة. فقد أثبتت الدراسات أن الشكل الهرمي قادر بشكل كبير على تجميع الأشعة الكونية والطاقة المحيطة. وقد تم اكتشاف بعض الرسومات على البرديات والتي كانت تحكي عن التواصل مع الآلهة عبر الأهرامات، والتي فسرها البعض على أن الأهرامات كانت وسيلة من وسائل الطاقة الهائلة التي تستطيع فتح بوابات بعدية أو نجمية للتواصل مع مخلوقات من عالم آخر أو فضائية بالتحديد. ويعرف العلماء منذ قديم الأزل، منذ اختراع الكهرباء والتطبيقات الضوئية للزجاج والألماس، أن الألماس وبالأخص عند قطعه بشكل هرمي يتمتع بالعديد من الخواص الكهربية، كما له تطبيق في مجال كهربائية الإجهاد الطبيعي. وقد تم إثبات عبر العديد من النظريات والتجارب العلمية والمعملية أن الأهرامات الكريستالية تعمل كمصدر بالغ القوة للطاقة. ومن المذهل حقا أن نرى آخر ما توصلت إليه علومنا الحالية عبارة عن أشياء قديمة من الماضي السحيق، وهو ما جعل البعض يفترض بأننا لسنا أول حضارة على كوكب الأرض. أما بالنسبة للأهرامات الموجودة بمنطقة الجيزة بمصر، فقد تم تفصيلها على النحو التالي، وهو وجود نشاط بالغ القوة برأس الهرم، وهو ما يعتقد بأنها الأكثر نشاطا من حيث الطاقة المتجمعة وتنتقل إلى داخله، وهو ما جعل الاعتقاد السائد لتلك الأهرامات هو أنها كانت بهدف الشحن لفتح بوابات نجمية أو كمراكز اتصالات بعوالم أخرى. أما بالنسبة لتلك الأهرامات الزجاجية داخل مثلث برمودا، فقد نقلت الوسائل التكنولوجية الحديثة بعض القراءات، منها الطاقة الهائلة التي تحويها، وبالأخص دوامات الطاقة، والتي تشابهت مع العديد ممن استطاعوا التحدث وتسجيل مشاهدتهم عبر وسائل الاتصالات وقتها بما رأوه من دوامات ضخمة والتي تظهر وتختفي بشكل مفاجئ. ومن الحقائق العلمية المعروفة عن الشكل الهرمي أنه يستطيع أن يصنع دوامات ضخمة من الطاقة عند تفريغه لشحنته، مما يعني أن هذين الهرمين المكتشفين حديثا يستطيعان أن يصنع الكثير من الدوامات الهائلة التي لا فكاك منها، وهو ما قد يفسر اختفاء السفن والطائرات في مجاله الرهيب والفتاك. ولكن إلى الآن لم يتم تفسير سبب وجود الهرمين وما هو الغرض من وجودهما، بالرغم من تأكيد العديدين من أن هناك العديد من الحقائق التي تم التعتيم عليها تماما، منها أن تلك المنطقة بالكامل هي عبارة عن بوابة نجمية بهدف فتح نقاط اتصال وانتقال بين كوكبنا والكواكب الأخرى أو عالم جوف الأرض. ولكن هل كان ذلك كل شيء؟ بالطبع لا، فقد تم اكتشاف مدينة كاملة هناك عبر خبراء في علم البحار، وهي مدينة غارقة منذ 50,000 عام في منطقة مثلث برمودا في المحيط الأطلسي. ومن هؤلاء الخبراء بولين زاليتسكي مهندسة علوم البحار، حيث تمكنت من العثور على تجمع كبير من الأهرامات الحجرية المغمورة تحت المياه قبالة منطقة مثلث برمودا بالمحيط الأطلسي. وقد قالت بأن جميع العينات التي تم أخذها بواسطة الروبوتات الحديثة البحرية أثبتت أن تلك الأبنية عمرها أكثر من 200,000 عام. أما بالنسبة للأهرامات الزجاجية فقد غرقت منذ نحو 50,000 عام تقريبا. وقد اكتشف باحثون من جامعة القطب الشمالي النرويجية مجموعة من الحفر الكبيرة في القاع، وهو ما يشبه انفجارات هائلة كانت تقع هناك وتركت آثارا بالغة الوضوح. فكيف تمت انفجارات هائلة
بذلك الشكل في منطقة من المفترض أن الوصول إليها مستحيل. وقد قال الباحث الروسي فالنتين ديجتريف بأنه عند فحص العديد من الصور التي مسحت المنطقة من الأقمار الصناعية ومنها وكالة ناسا، أنه توجد العديد من التلال الغريبة الشكل والتي تبدو على هيئة مدينة كاملة. وقد قال بأنه يعتقد بأن المسؤول عن بنائها هي الكائنات الفضائية. فما هو رأيك عزيزي المشاهد؟ هل تعتقد بأن ما تم اكتشافه في قاعدة مثلث برمودا هي بالفعل أنقاض قارة أطلانتس؟ أم أنها بوابة تطل على سكان جوف الأرض أو الكائنات الفضائية كما وصفها البعض الآخر؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وإخبارنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة وإلى اللقاء.